شكرا للشركة الوطنية للنقل والوسائل اللوجستيكية التي احتضنت هذه الدعوة، وشكرا للإخوة المنشطين اللي حضروا معنا لهذه الدعوة من أجل الإسهام في هذه الدورة التكوينية. أنا بدوري كنرحب بالجميع وكان الناس اللي داو الدعوة وفي يوم الأحد بالخصوص كنستسمع على هذا اليوم، ولكن مسؤولية والحمد لله كانت بيا ما عندي ما نقول الحضور، يعني كاين اهتمام بهذا المشكل. هنا كاين نقابة ديال اتحاد الجامعات الوطنية للسائق ومهني النقل بالمغرب، أول نقابة ديال السائق المهني في المغرب اللي دارت عدة اتفاقيات مع الحكومات السابقة ومع الحكومة الحالية. الهدف ديالنا هو التغيير ديال السلوك ديالنا. أما بالنسبة للتوزيع الطرقي حسب الموقع أو التوزيع الجغرافي، كنلقاو بأن عمالة أكادير لدوتانا عندها 500 كيلومتر. بالنسبة لعمالة مزكان حيث ملول 80 كيلومتر. إقليم شتوكا أيتباها 665 كيلومتر. إقليم تارودانت اللي هو عنده تقريبا حصة الأسد 2072 كيلومتر. التكوينية جاءت بطلب وإلحاح من السائقين المهنيين ووعيا منا كسائقين مهنيين بأهمية السلامة الطرقية، باعتبار السلامة الطرقية كأحد البرامج المستعجلة كأحد البرامج المندمجة السلامة الطرقية، وبحكم التواجد ديالنا يوميا على الطريق وليت تنشوفوا اشنو تدير حوادث السير وشحال تدي ديال الاموات في كل، نقدروا نقولوا في كل دقيقه او في كل ساعه. رأينا أن ننظم هذه الدورة التكوينية من أجل التوعية وتحسيس السائقين المهنيين. ولا قلنا السائقين المهنيين يعني تنقولوا واحد السائق اللي هو تيخدم على الطريق 24 ساعة على 24 ساعة. ولكن هذا السائق المهني يعي بمسألة الإشكالية ويعني بالمسؤولية المرمية عليه، لأن لحد الساعة أون كوندوي با أون سي فيت، كنتفاداو بعضياتنا، راه ما كنسوقوش. لا كل واحد كيركب داخل السيارة ديالو تيقول أنا كنعرف نسوق. خذوا كل واحد بيناتكم الله يخليكم وحاول دير الانجليزيه بوحدو. اللي كيركب في الكاميو ديالو في السياره تيقول انا كنسوق، الاخر ما كيعرفش يسوق. الشيء ملي كنقول احترموا القانون نقدر نختلفوا فيه، بعض الفصول في المدونه ما نتفقوش فهمتيني، ندرسوها وكاين قانون ديال التغيير ديالها ولكن نطبقوها. Eh bien, nous allons faire en sorte que cette journée vous apporte quelque chose, parce que si vous êtes déplacé, c'est véritablement pour prendre des choses. Pour faire en sorte que ce soir, quand vous allez rentrer chez vous, est-ce que certains d'entre vous sont mariés? La plupart. Donc il y a peut-être des gens qui vous attendent à la maison. Et vous êtes là aujourd'hui avec nous. Donc on se doit pour vous et pour vos familles de vous apporter quelque chose. D'accord? Donc je vous demande beaucoup d'implication dans ce que vous allez faire, dans ce que nous allons échanger avec Mohamed Arsi, et soyez sûr, c'est que Simitali le sait, Mourad aussi, et puis je crois qu'un certain nombre d'entre vous, on sera toujours à vos côtés. Parce que sans vous, le Maroc n'existe pas. Pourquoi? Parce que comment on mange, comment on s'habille, comment on vit tous les jours. C'est parce qu'à un moment donné, il y a un produit qui se déplace et vous êtes ceux qui effectivement nous permettent chaque jour de pouvoir vivre. Donc bravo pour qui vous êtes, bravo pour ce que vous faites. الوطني للنقل والوسائل اللوجستيكية فهي السلامة الطرقية فهي صلب ديال السياسة ديالها، والسياسة ديال السلامة الطرقية لأنه السنتير كشركة وطنية فهي كتلعب الدور على جوج ديال المجالات، المجال ديال العلاقة مع الناقلين والعلاقة مع الحظيرة الخاصة ديالها. والحظيرة الخاصة ديالها عندنا التكوين هو أساس والتحسيس أساس، وهذا اليوم فهو كينفذوا به واحد البرنامج ديال واحد السياسة اللي كتساهم في السلامة الطرقية. وان شاء الله كنتمناو انه نكملوا في هذا المنهج، وكاين واحد الالتزام من طرف السائقين والحضور ديالهم دليل على هذا الالتزام اللي غادي ان شاء الله غادي نجنيو الثمار ديالو في المجال ديال النقل الطرقي الوطني. نستعملوا السيارات كيبقاو حتى هما عندهم القتلى داخل المجال الحضري كاينين، مع العلم انهم راكبين في السيارات ولكن كيموتوا الناس داخل المجال الحضري، والمعدل كيوصل ل 14.7%.
كيتبعوهم مستعمل الشاحنات 2.7%، النقل الحضاري والعمومي للمسافرين 0.9% تقريبا 1%، اخرون 1.6%. لان بالخطرات كنتعاملوا بحال ذاك الاب ملي كنهضروا على الالتزام ومشاركه ومسؤوليه، انت تكمي وولدك ما خصوش يكمي وتشدو يكمي تسلخو. علاش؟ لان خايبه ليه، لان ما كتعنيش راسك، انت كتهضر على الاخرين. داكشي بغينا نعنيو راسنا، اجيو خصنا نرجعوا للدار، خصنا نرجعوا للولاد، عندنا احلام. تصوروا ما كاينش القانون غادي نوصلوا في كرواز، شكون اللي غيدوز؟ اذا خصنا قانون تنظيم. اذا هذا الجانب، وهنا واش حنا ضابطين هذا القانون عارفين؟ بالنسبه لي هذه الفورماسيون كنعتبرها ناجحه 100%، لان نابعه من عند الشيفورات، انيميه بالشيفورات، منظمه بالشيفورات، اكيد الا وناجحه، لان غالبا اش كيوقع بين الخلل بين الاكسبير ذاك الخبير وبين الطبقه العامله والشعب. الوغ ذاك الخبير كيفكر راسو وكيقرر للطبقه العامله. هنا لا، الطبقه العامله كسائقين هي اللي قررت، وهي اللي نظمت، وهي اللي اختارت المواضيع، وهي اللي اختارت التنظيم بهذا الشكل هكا. اكيد الا تكون ناجحه. وملي كنشوفوا ان الاخوه سائقين كيسولوا على المدونه وبغاو يشريو مدونه وكيقلبوا اش من عنوان يشريو الا وباغيين التغيير. الحملة التخصيصية اللي قامت بها الشركة الوطنية لنقل الوسائل اللوجستيكية بشراكة مع نقابة اتحاد الجامعات الوطنية، فهي أول مرة كتنعقد بمدينة أكادير، وكانت حملة تحسيسية من أجل السلامة الطرقية. اليوم حنا درنا هذه الدورة تحسيسية بمناسبة اليوم الوطني للوقاية من حوادث السير واليوم الوطني للسائق المهني. فهما جوج حاجات جمعناهم اليوم باش نحسوا الشيفور باللي هو راه حتى هو راه فاعل في هذا المجتمع ديالنا، يعني راه انه غير مهمش. J'ai été épaté par le nombre de personnes mobilisées pour cette action de formation qui avait vocation à communiquer, à communier sur l'élément essentiel, c'est qu'est-ce que je dois faire au quotidien en tant que conducteur pour faire en sorte de ne plus m'exposer aux risques routiers. Et c'est vrai que nous avons abordé tout au long de la journée une multitude de choses et je pense qu'au terme de cette journée, le conducteur qui a assisté à cette formation saura quel comportement adopter au quotidien. Qu'est-ce que c'est? C'est bien utiliser la ceinture de sécurité, c'est bien respecter les distances de sécurité, non pas 30, 40, 50 mètres, c'est 2 secondes. Nous avons réexpliqué, on a fait un training très précis pour savoir ce à quoi correspond une distance de sécurité, c'est un temps entre 2 véhicules et c'est bien 2 secondes.